السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ j'espère que vous allez bien، في صحة جيدة. مباشرة من مدينة وهران وبالضبط بالبلاطو، غادي تقعدوا معنا. ايوه قاعد يصوني، ايوه انا. كيما مداري l'itinéraire، انا toujours كل ما ننزل نهود نضرب قهوة في la place d'Armes، في هذيك الكافيتيريا هذيك اللي شفتوني نضرب نقهوى فيها. داك من بعد نروح نقضي صوالح. واليوم تعرف تامن ال train déjà، اليوم السبت week-end، ال train كان plein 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 plein، جاب déjà من تلمسان جا عامر وزاد عمر في بلعباس. راني نقول لك بقاش بلاصتك. غير طرطق السم شوية يقلع الحمى. شوف اخي عندك هذا الشيء. نضلو قلت لك طاح غاشي با با با، ندورو راكدين منه نربحو الوقت. حوسو غير بلاصة تاع ضو الضل، حوسو غير نضلو. واحد الحاجة راه مورايا قالت لها، كان واحد مريحين في قهوة، قالت لها على صباح الله صابحين على 12. والله لا عندها الصح. والله la raison. وصلتهم ديك الفيوخة هادي، قلت لهم على صباح الله تصبحوا تمنشروا. العربي كيما راه، العربي واعر، العربي شوف كي العربي كي توكله كلشي يدور عليك. والله راهم الصحاب وراهم كاين الحباب بقاو هكاك، حبيبات قراد هكاك تاع الحباب، بصح الصحاب c'est pas vrai، ما كانش كاع حباب. oui صحاب non. انا طلعو من هنا. ديسكو مغربي ضرب la cassette. مساكين هذوك صحاب المدمنين على الكحول وكلشي، والله على يشوفوه. هذا طريق منا، هذا طريق كل ما نفوت نشوفهم منا مساكين الصبح صباح، كيما راه ما كناش نشوفوها هذه الظاهرة في l'Algérie، رانا نشوفوها les SDF هذوك مساكين هذو، والله ما كناش نشوفوها، رانا نشوفوها دروك. Parce que علاش راه كاين هذيك واحد la bière تبع غير moins chère، مش شحال راها دير دروك، والله ما على بالي. اي ويشربوها مساكين les alcools، يدبر ديك 15 mille 20 mille يضرب زوج، اي صاي راه يشوفوا، والله يشوفوا مساكين والله. شوف ما شاء الله l'hôtel Royal. جينا درنا pause هنايا، بدلنا اليوم قهوة داري من القهوة تاعي تما بلاصة، اليوم بدلنا. قهوة ومن بعد يبان ال programme. انا خدمت فيها انا تولي. يا خويا يا خويا يا مرة انا هي مساحتي.